بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم۔ لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير۔ لا حول ولا قوة إلا بالله۔ سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر۔ لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه۔ لا إله إلا الله الحليم الكريم۔ سبحان الله رب العرش العظيم۔ سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم۔ سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الملك القدوس رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين۔ رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك۔ اللهم باسمك أموت وأحيا۔ لا إله إلا هو الرحمن الرحيم۔ يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين۔ لا إله إلا الله الحليم الكريم۔ الحمد لله رب العالمين۔ لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم۔ لا إله إلا الله الملك الحق المبين۔ لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل۔ يا وكيل يا كفيل وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين۔ لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير۔ لا حول ولا قوة إلا بالله۔ سبحان الله
والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الملك القدوس رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك اللهم باسمك أموت وأحيا لا إله إلا هو الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله الحليم الكريم الحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل يا وكيل يا كفيل وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين جزاك الله خير.